عليكم بنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ اليوم خالتكم خديجة غتقدم معكم البلبوله باللحم الراس. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله بنياتي، ان شاء الله باذن الله. بارك الله عليك امي. الله يبارك فيك بنتي. ها انتم بنياتي ان شاء الله غدوزوا معنا كيفاش غادي نطيبها، وتبقاو تشوفوا معايا كيفاش تندير البلبوله. بنياتي اللي ما عارفينش يتعلموا ليها، ما راه كلشي عارفه بنياتي الطعام وعارفه كلشي، هادو غير البنياتي اللي ما عارفينش. وها انتم تبعوا معايا بنياتي الله يرضي عليكم. بنياتي عندنا البلبوله نديرو مع لحم الراس، نشرك مع بنياتي الطعام بالبلبوله واللحم الراس والخضيره ديالنا. ندير لحم الراس ديالنا تجي مع البلبوله، تجي غزاله بنياتي مع البلبوله. بسم الله توكلنا على الله. كنجبير ديما طعام بنياتي ديرو كنجبير، تيجي زوين يكون زايد. هادشي راه مطحون على يدينا. المليحه المليحه ندير بيدي، ما كنبغيش الملحة بالمعلقه، اليد هي اللي تتلعبها. نديرو السمينه، الزويته ديالنا، زويته بلديه شوية، نخليو شوية نروحو به الطعام. دابا نديرو تقلى، نديرو دابا تقلى ان شاء الله. البصيله ديالنا بنتي ونص، ها باش تقلى، ها واحد شوية تقلى شوية الحليب ديالنا ان شاء الله. تقلى ديما اللحمة تقلات في بنيتي تتعطي نسيمة زوينة. دابا نديرو عليها البصله، الطعام كما قطعتوها. تذوب ما تتبقاش. شحال ديما شاركت مع بنياتي شي حاجة، دعيو معانا بنياتي. يرضي عليكم ويحفظكم وينجيكم يا رب، ويعطيكم ما تمنيتو في حياتكم. خلوه يتشحر شوية النار، نرجع مع بنياتي. نديرو الخضيره ديالنا بنياتي، نديرو مكور هو الاول في تحت، تشدو الخضرة باش ما يتشتتش، ديما تنديرو لتحت. ندير عليه الحمص، حمص جامد، نديرو في الثلاجة تطبخ للصبح. الطعم ديال البرده بنياتي، هادشي السخون ديال البرد. نشارك مع بنياتي شي حوايج ديال البرد، تنتمنى يعجبكم ان شاء الله. بنياتي دعوا معانا، الله يحفظكم بنياتي ويستر عليكم. نمرقوا دابا. ان شاء الله الخضيره ديالنا دابا غنغطيو عليها ونمشيو للبلبوله نقادوها. نرشو البلبوله ديالنا البنات في الاول، نديرو لها غير شوية. دابا في الاول تنديرو لها غير شوية الماء. كنديروها بنية الكسكاس. الأولى هي ديال البرد، هي ديال هاد الوقيته. مبروك علينا هاد الشتا بنياتي، الله يدخل لنا بالرزق وبالهنا وبالتيسير وبراحة البال. دابا نديرو البلبل ديالنا تفور. نكبو عليه المطاعم بنياتي، وعلى المطايب مزيان وما تخافوش، ها غسلوها مزيان بالمطايب، تخافوش منها. نزيدو المرقه مع الفورنو كتشرب البرمة. هاي شرباتها بنياتي دابا. دابا نحلوها مزيان نديروها تفور. فورات مزيان من المرة الاولى، تنخليوها نيت تدخلها نيت الطياب. شحال ما خليتوها مزيان هي بحال خليناها اكثر من ربع ساعة. هاي دابا حليناها ودابا نديروها ان شاء الله. صغونا شوية البوله ديالنا كسكاس. صبعنا طابو بنياتي بالعبار ديال السكر، صباعي طابو السخونيه انا ما تدي مني الحمد لله. هاي شافينا ويشافيكم وشافيك عن مرضى جميع المسلمين اجمعين. تبارك الله تنفخات. لينا بنياتي شي نص ساعة، شي نص ساعة هي تطيب حيت غليظة البلبوله. شحال ما طابت مزيان باش تجي تتلصق تملخ، تتبغي الطياب هي باش تجيكم بنينه. الا بقيتو عاد ديروها وتحيدوها ديروها وتحيدوها تجي باسله. خليوها طيب. ها جربتها مع بنياتي داك النهار، دابا انا جربتها بنياتي بالمريقه باش تشوفوها مزيان، عاودتها معاكم بنياتي. دابا نغطيوها ونخليوها طيب بنياتي. بسم الله بنياتي، انا غنعاود دابا نديرو البلبوله ديالنا، نديرو لها الماء طايب. خافوا شوية بنياتي، ديروا الماء طايب ديروا باش تجي طايبه غزاله. ندير لها غلاي. دابا نشوف مطيشه، نزيدو مطيشه. البلبوله تتبغي مطيشه، نزيدو شوية السمن. السمن بنياتي رانا مدايره ليه الزعتر، السمن. نديرو الخضرة ديالنا، القرعة الصغيرة تتحل، ما خليتها هكاك. زوينة القرعة الصغيرة، تنبغيوها في الطعام تنكثرها. ندير القرعة الحمراء، نديرو قزبر، غير القزبر بوحدو. دابا نغطيو عليها، نغطيو عليها بنياتي. دابا ها هي بنياتي، هي شربات. نقلبوها دابا في ديالنا. دابا تبارك الله 2 كيلو ان شاء الله شاطت ما تضيعش بنياتي. صافي نخلوها تشرب شوية دابا ونديروها. انتما بنياتي هاي شربات، ها انتما بنياتي فركه وغزاله. دابا نديرو زويته بلديه، ها هي نديرو مليحة. صافي وندخلو ليها هاد الزيت والملح. بعدا ندخلو لها الزيت والملح مزيان كلها، تبارك الله راه كثيرة. ها الغدا ديالنا بنياتي، ها هو شاركتو معكم، نتمنى يعجبكم وتبعوا الطريقة ديال البلبوله بنياتي، اللي ما عارفينش من اللي عارفين تبارك الله ما شاء الله عليهم، وتنتمنى تعجبكم. وها الغديوه ديالي شاركتها مع بنياتي. الله يحفظكم وبالسلامه عليكم بنياتي.